هلا والله، شو رجعناكم حلقة جديدة. اليوم راح نسوي فيديو بسيط نكت عراقية ضحك، يعني ونسوي تحدي الضحك، يعني ما تحدي الضحك راح اسوي بس طريقتي الخاصة. نزلت طبعا هذه نكت عراقية مضحكة، راح نسوي نكت. فاليوم أستاذ سأل طالب منه الحيوان اللي يقعدنا الصباح. نقول له أبوي يا أستاذ. عقد شنو يفتهمها أكتب. أكو شاي واقف في الشارع، فاتت مني من جنازة قبل رمضان بيوم واحد، فقال لي روح بالعافية، فلتت من رمضان. ضحك. اكو طالب عنده امتحان عربي، قال المعلم اكتب انشاء عن الفارس الشجاع. الطالب كتب في بداية اول سطر ركب الفارس الحصان، 3 فراغات منها. نزل الفارس من الحصان، سأل المعلم، قال له لعد وين اللي بالوسط؟ قال له غير خلص طربق طربق طربق. مو كلش يعني. واحد كذاب وواحد محشش. الكذاب قال للمحشش أنا عايش من كان البحر ميت في المستشفى. المحشش قال لي أنا عايش من كان قوس قزح أبيض وأسود. يعني صدقت شنو هالنكت؟ والله ما أدري إذا نكت لو لا. مرة واحد محشش على آخر فذنوب دخل دربوني ظلمة، وكان يشوف قلوب الجرس الأحمر مشتغل. كان يروح يمه وقال أبو شباب نارك. يعني قصدي شاف القلوب الأحمر قال لي يا معود ترى النار ما تقطع. قصدي يا بس هاي نكتية هاي وربكم. حشاش قالوا لي ايش سميت ابنك؟ قال ما مستعجل. قال لي راح تنزل حروف جديدة. الضحك. زرافة تقول أمنيتي ألقي بلوز أبو الرقبة، بلوزة بالرقبة، بلوزة أبو الرقبة يرحمني. حتى ما بتعمل شي. محشش زوجي أهله، قاعد الصبح قال لأمه يما خليها تنام عدنا بعد. طبعا ما حلو. خبيث اتصل برنامج طلبات الأغاني، قال وأهديها إلى صديقي بمناسبة وفاة والدته. يعني أدري. محشش راح المطعم، قال لهم عندكم عشاء؟ قال لنا نعم. قال ليش ما عزمتوني؟ ضحك والله ضحك. محشش راح يعزي جماعة، قالهم مع الأسف يعني ماكو أمل يرجع المرحوم. ما الربط؟ وين الربط؟ أريد أفتهم وين الربط. الربط وينه؟ فد مرة شيخ عجوزي كان دا يخطب خطبة الجمعة، فلما قام دا يخطب قال للمصلين لا تدوخوني، سامعين قصة النبي نوح
عليه السلام مصلين سامعيه الخطيب لعد أقم الصلاة. فلما خلصت الصلاة كلهم يابي انتو سامعين قصة النبي إبراهيم عليه السلام؟ المصلين سامعيه الخطيب ها هي لعد لا تجون الجمعة الجاي. ما الضحك طبعا. كاف كم نكتة ما ادري قد، وهاي اخر نكتة وهذا وننهي. حشاش راح لأمريكا اسمه عبد الواحد جمعة، قال له ليه وات شور نيم؟ قال عبد الوان فرايداي. عبد الوان فرايداي، عبد الوان فرايداي. والله انا تقراها عبد اللون، تقراها عبد اللون طبعا، بس عادته قرأتها عبد الوان، انت تقراها عبد اللون. يلا لهنا وصلنا لنهاية هذا الفيديو. لا تنسون لايك والاشتراك بالقناة. مع